اهلا وسهلا بكم. واش عرفتي انا عند من؟ سيد المصطفى. وما ادراك الماكلة ديال سيد المصطفى وشنو كيدير؟ خدام. نعم سيدي، هو دابا في هذه الوقيته راه شوية ناقصه، ولكن دائما عنده الحمد لله المحل محبوب ومقبول، تيجيو الناس ياكلوا les plats ديالو. وسيد المصطفى المحبوب، وراه اللي تيعجبني فيه هو المعقول، وخاصة الرياضة و le goût ديال الماكلة ديالو. ما تنساوش راه الماكلة عند السي مصطفى راه من احسن الماكلة في السوق. ولكن شوف واش كيتفرج ليا، كيتفرج فيا في la page ديالي. انا هنا صورني وانا في مدريد مع الفلامينكو، وراه خدام كيدير سميتو. وديما السي مصطفى محبوب عند اهل السوق. هذا هو المحل ديالو، اللي بيجي ياكل، والماكلات النقيين. ها انتم شوفوا les plats تبارك الله، طاجين اللحم، طاجين ال poulet والعديسه. مرحبا سيد المصطفى، قول للناس مرحبا بهم. مرحبا بهم في اي وقت. مرحبا بهم، شكرا لكم. تابعوا سيد المصطفى اللي معروف في السوق، معروف بس الاسم المعروف به هو مصطفى الفرماج. مصطفى الفرماج. مرحبا عندنا عند سيد مصطفى الفرماج، تحية لكم.